هي مشكلة قديمة لدى الملايين الذين يعزفون السيمفونية الليلية الشهيرة بشخيرهم طبعا. وآثار هذه المشكلة لا تقتصر على صحتهم ونشاطهم وتركيزهم فقط، بل قد تمتد آثارها لشركائهم في النوم وتوصلهم بدورهم إلى مشاكل نفسية وصحية. فلنحاول مجددا اليوم الخوض في طرق لتخفيف هذه المشكلة. للمزيد ينضم إلينا في الاستوديو الدكتور حسان الحريري، استشاري أمراض النوم. دكتور صباح الخير. صباح الخيرات. صباح سعيد. الله يسلمك. صباح بدون شخير. طيب دكتور، يعني الشخير هل هو مشكلة في الجهاز التنفسي، في مجرى الهواء، أم وضعية نوم خاطئة تؤدي إلى ذلك؟ نعم، فنحن عادة ونكون فايقين في تقلص لعضلة اللسان، في تقلص للعضلات بمجرى البلعوم والمجرى الهوائي بشكل عام، فبنتنفس بشكل مريح جدا. لنفرض أنه في عندنا نوع من الالتهابات أو حساسية أو انسدادات بالأنف أو انحراف بالوترة، هذا كله ممكن يساوي تضيق في مجرى الهواء. أنا وفايق بحسن أقاومه، بحسن أتنفس بشكل جيد. لما مننام، وهي طبيعة النوم إنه بنبلش ندخل بالنوم العميق، ترتخى العضلات بشكل زايد. نعم. نتيجة الارتخاء أنا بالبداية عندي مجرى هواء ضيق وارتخت بزيادة، فصار مجرى ضيق جدا، فالهواء لما عم بيدخل ويطلع عم بيساوي ذبذبات هوائية. هذا هو الشخير. فممكن يكون شخير خفيف، وسط، شديد، حسب نسبة الانسداد في مجرى الهواء إلى أن يصل إلى جهاز انذار. تماما. طيب دكتور، لو تحدثنا عن مخاطر الشخير، يعني أنت قلت كذا سبب. تماما. متى يكون طبيعيا مثلا من وضعية النوم، ومتى يكون مؤشر لمشكلة صحية خطيرة؟ تماما، لأنه نحن عادة وقت بيكون عندنا شخير وتاني يوم بسأل الشخص إنه أنا بفيق بنشاط وما في أي مشكلة، شخير خفيف، نسأل مثلا قديش الفريكونسي، قديش نسبة الشخير، مثلا مرة بالأسبوع لما بكون تعبان، ولا يوميا، ولا لدرجة مثل ما لاحظنا هلا بعد المسجات إنه أنا بترك الغرفة وبروح لغرفة أخرى. يعني طفشت من الشخير بشكل رئيسي. أو طفش هو، ليش دكتور؟ ممكن، بس نسبة الشخير بالرجال أكثر بكثير من النساء بشكل عام. فإذا المريض نسأله عدة أسئلة، إنه لما بتفيق صباحا بتحس بنشاط، بتحس في نعاس، في تعب، إذا ما في بنسميه برايمري سنورينج، الشخير السليم. إذا ترافقت مع شوي أعراض أخرى، اضطراب الذاكرة، تعب، ممكن تكون بسبب توقف التنفس. هون الحد الفاصل بين حالة مرضية وحالة ممكن تكون غير مرضية شديدة. توقف التنفس. طيب خليني أنا أسألك دكتور، بأنه البعض كان يقول أنه هناك حلول مؤقتة، على الأنف يوضع جهاز خفيف، فتح الفم طيب هل هذه تساعد بالفعل ولا هي أمور تجارية؟ نعم، هلا نحن بيهمنا كثير يصير تقييم دقيق. انه هي الحاله برايمري سنورينج اللي هي الشخير السليم، ولا في حاله مرضيه. اذا كان الشخير سليم ممكن هالحالات تفيد، اللي هي مثلا محاوله انا بدي افتح مجرى الهواء، احيانا بيحطوا مثل لزقات خارجيه فبتفتح الغضاريف، بتشد شوي الغضاريف، انفتح شوي من مجرى الهواء. بس المشكله ممكن يكون من اللسان، انا ونايم اللسان يرتخى، فهي أحد طرق حلولها إنه نطلب المريض ينام على الوضعية الجانبية، بحيث الجاذبية بتجذب اللسان إلى الجهة السفلى بيصير مجرى الهواء. بس ممكن، ففي عدة طرق. والأورال أبلاينس هي الفكرة إنه هي الجهاز اللي بيحطوه بالفم، اللي عم بيحاول يجر الفك السفلي إلى الأمام، عم بيزيد المساحات الخلفية، فبالتالي لما بنام عندي مساحة في هامش أمان جيد لحسن أتنفس بشكل رئيسي. فإذا كان شخير سليم هلأ شغلات مقبولة، بس إذا كان مرضي وعم بيترافق مع أعراض، هالحالات فائدتها محدودة جدا. طب دكتور، في دراسات هناك علاقة وثيقة ما بين يعني توقف التنفس أثناء النوم وما بين مشاكل متعددة، منها الكوليسترول، ارتفاع ضغط الدم، وأيضا النوبات القلبية. هل هذه دراسات صحيحة؟ الدراسات صحيحة ومثبتة من جميع أنحاء العالم بشكل رئيسي. اللي عم بيصير نحن لما بننام عم نحاول نرتخى، جسمنا يرتخى، نستعيد العافية والطاقة. ف20 ل 30% من دقات القلب، من العضلات، التوتر الموجود، الخلايا الدماغية بدها ترتاح هالفترة 6 إلى 8 ساعات. حلو. طيب أنا إذا نمت وما عم بيجيني أكسجين كافي وما عم بتنفس ودماغي ما بيدخل نوم عميق، عم بيحاول يستيقظ عدة مرات، هي اللحظات الملاحظة أحيانا، يعني الشخير، this is the sleep apnea، اللي بيكون استيقاظ من النوم العميق للنوم السطحي بشكل رئيسي.
فبالتالي رح ينعكس سلبيا على كل أعضاء الجسم بدون استثناء. دكتور حسان، احنا عندنا دقيقتين بس حتى نستثمرها. هل كمية الهواء الداخلة إلى الجسم تعطينا نوما أعمق وبالتالي نصحى أكثر نشاط؟ لأنه أنا بيني وبينك أنا تشكيلي يبكي لك وهذا شنو؟ نعم. هذا الحل الجديد يعني؟ هذا الحل ما هو جديد، هذا الحل صار له بالسوق تقريبا 40 سنة. الفكرة الأساسية أنا بدي أحاول أفتح مجرى الهواء أثناء النوم. طيب العمل الجراحي قد يكون ببعض الحالات مثلا عند الأطفال لحميات لوزات ما بنحط لهم هالأمور، بنستأصل العمل الجراحي. طب خلينا بس إذا كان هذا الجهاز، هذه فكرة الجهاز بشكل رئيسي، إنه بياخذ الهواء الموجود في الغرفة وبرجع بضخه من خلال هالأنبوب موصول بها الأنبوب الصغير. يعني هذه مجرد أنابيب هواء، أنابيب هواء مو مضخة أكسجين، وإنما عم تاخذ الهواء الموجود في الغرفة والأكسجين وعم تنضخ من خلال الفتحات الأنفية. بس إمتى الدكتور بيحطها؟ يعني قبل النوم، خلال النوم؟ لما بروح على السرير لأنام، هذا بيكون جنب السرير أكيد. فالجهاز بياخذ الهواء الموجود في الغرفة وبيبلش يحس على تنفس المريض. طيب. فإذا المريض بدأ يوقف تنفسه، بدأ في الشخير بشكل عام، الجهاز بيضخ ليفتح مجرى الهواء. طيب هذا الآن يسحب، معلش في صوتي، إذا كان موصول في الكهرباء رح يسحب الهواء الموجود في الغرفة، هواء الغرفة والأكسجين نفسه يعني. نسبة الأكسجين 21% بالغرفة، بتجيني نسبة أكسجين 21% للجسم، وبيعطيني هواء فقط حاجتي. فإذا نقصت حاجتي أثناء النوم، شلون يعرف؟ في طبعا في سنسورز موجوده وبتنقل المعلومات صباحا. في صباحا بتطلع بتشوف ما له صوت ابدا، يعني طول الليل الدكتور يفضل حاطط الجهاز؟ بيبقى حاطط طول الليل ليفيق صباحا. بس ما في شخير، الجهاز قام بمهمته بفتح مجرى الهواء بشكل رئيسي، وبعدين ممكن ننزل معلومات من الجهاز ليقلنا انه مثلا كان عم يشتغل على ضغط 4-5 مثل كومبريسور عباره عن مضخه ليحافظ على انفتاح مجرى الهواء. وبهالطريقة بنعالج الشخير وتوقف التنفس. الناس تنام. نعم. هذا فقط من الأنف دكتور؟ لا، في أنواع من الماسكات. لأنه يمكن المشكلة تماما. أنا في بعض الأشخاص عندهم انسدادات بيفتحوا فمهم هن ونايمين، فبتلاقي الماسك المحطوط بغطي الأنف والفم بشكل رئيسي، اللي هو مال الأكسجين نفسه. تمام. وفي أشخاص مثلا حجمهم كبير بيحتاجوا ماسك أكبر، في أصغر، حسب حالة، تختلف من حالة لحالة بشكل رئيسي. وفكرة الجهاز عايف مجرى الهواء مفتوح وإليمينيت، يعني أزيل خطورة الشخير وتوقف التنفس. دكتور أنت ذكرت أنه لا يصلح للأطفال اللي بيعانوا من تضخم في اللوزات أو اللحمية أو الكلام ده، لأي الحالات تمام. بس عنده انسداد؟ خطوة أولى هي الجراحة عند الأطفال، خطوة ثانية يصلح للأطفال، في ماسكات خاصة للأطفال. الأمور بس ما بنلجأ لهم من الخطوة الأولى، وإنما نلجأ للعمل الجراحي، لأنه نسبة نجاح العمل الجراحي يمكن تكون 20% 30% فقط. ونسمع كثير عملت عمل جراحي وبعد 6 شهور عم بشخر مرة ثانية، عم بصير معي تعب. فنسبة الجراحة نجاحها مؤقتة ولفترة قصيرة، وقت بنحتاج الجهاز للعلاج. دكتور حسان الحريري، استشاري أمراض النوم، شكرا جزيلا لك. شكرا معينك، يعطيك العافية. رح تكون معنا للإجابة على الأسئلة إن شاء الله. أكيد.